السلام عليكم ورحمة الله الإخوة والأخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم نورمالمون ما كانش في الحساب. وبالمناسبة كنشكر الأخ عثمان العلوي اللي ذكرني بهذه المسألة هذه اللي كتعلق بالكاغون في فرنسا اللي غادي يضمنك من ناحية ديال اللوجمون. دونك اون طونك étudiant باش تكري في فرنسا قانونيا خصك تجيب ان كاغون ويكون ساكن في فرنسا، هكذا كيضمنك. اذا سيبوزون ما خلصتيش اللوية ديالك هو اللي كيكون مسؤول عليك. اون طونك étudiant ما تقدرش تمشي وتكري بوحديتك في فرنسا قانونيا. ان étudiant ما يقدرش يكري بوحديتو، خصو ضروري ان كاغون. واذا افترضنا بغى يكري بلا كاغون طبعا غادي يرفضوله. اذا شنو خصو يعمل؟ خصو يصيب كاغون ساكن في فرنسا هو اللي يضمنو ويتونجاجا مع البروبريتير ديال اللوجمون كوم كوا اذا ليتيديون ما قدرش يخلص الكرا هو اللي غادي يتكلف به. نشوفوا دابا لي كونديسيون على الكارون ديال اللوجمون في فرنسا. اول كونديسيون انه خصو يكون كيسكن في فرنسا، ماشي في الاتحاد الاوروبي والسلام، خصو يكون كيسكن في فرنسا بالضبط. ثاني كونديسيون انه يكون عنده مدخول شهري. ما كيطلبوش يكون عنده مدخول كبير بزاف، ماشي بحال الكاغون ديال الفيزا. نعطي بحال مثلا المثال ديالي، اول عام جيت فرنسا عندي خالتي في باغي هي اللي عملت لي كاغون ديال اللوجمون. هي عامله اون نوريس، الخلصه ديالها يعني متواضعه جدا، ما بين 800 اورو و 900 اورو في الشهر. وانا الوي ديالي كان 200 اورو في الشهر، كنت كاري في شومبر تراديسيونيل وسا باس. زعما ما كيطلبوش ان كاغون اللي كيتخلص مزيان مزيان. دابا نشوفوا لي دوكيومون ديال الكاغون اللي خصكم تجيبوا للبروبريتير ديالكم. اول حاجه طبعا هو فوتوكوبي ديال تيتر سيجور ديال الكاغون ديالكم، جيستيفيكاتيف دوميسيل دونك الورقه ديال الموظف ولا ديال التليفون، les trois derniers fiches de paye, les derniers relevés bancaires باش يشوفوا شحال عنده ديال الفلوس في البنكة واش يقدر يتكلف بكم يخلص الكرا ولا لا. le dernier avis d'imposition sur le revenu هذا كيشوفوا واش مديكلاري الخدمة ديالو ولا كيخدم في النوار. و داك لي فورمولير وداك لي زونغاجمون اللي خصو يسني كوم كوا اذا ما خلصتوش شي شهر هو اللي غادي يتكلف يخلصو. دابا كاين شحال ديال الناس ما عندهمش شي واحد في فرنسا كيعرفوه اللي يقدر يعمل لهم كاغون. شنو هو الحل؟ كاين واحد السيرفيس كتبروبوزيه الكروس كيتسمى كوسيون لوكاتيف ايتيديونت. دونك كتخلصها 4 ديال الاورو 57 في الشهر، وهي كتكلف كتعمل لك كارون، كتعمل لك كارون ديال اللوجمون. اجي نشوفوا دابا فين تقدر تسجل باش تستافد من هذا السيرفيس هذا. دونك باش نتسجلوا مع لا كلي غادي نجيو لجوجل وغادي نطابيو كروس كلارمون ولا كروس مدينه ديالك. اذا غادي نمشيو لاباج داكوي ديال كروس وغادي نهبطو وغادي نجيو هاد المره هادي لوكافي. دونك غادي ندخلو لهاد اللين هذا، عطانا هاد لاباج هادي، غادي نجيو كوسيون كلي هنايا في المنيو، ومن بعد ديك الساعات غادي نجيو وزيد ايتيديون. دونك هنا كيشرح لك كاع لي كونديسيون. دونك خصو يكون عندك واحد المدخول طبعا كل شهر، دبر راسك سواء صحابك سواء العائلة ديالك سواء ما كيهمهمش، ولكن يكون عندك مدخول، ماشي تجيلهم هكذاك ما عندك والو. طبعا كتقلب على سكنة في فرنسا، يكون عندك أقل من 28 سنة. دونك الناس اللي عندهم أكثر من 28 سنة ما عندهمش الحق يستافدوا من هذا السيرفيس هذا. بون تقدروا تقراو هادشي اون ديتاي من بعد. بور لي بلوز اجي ديال من 28 سنة يقراو هادشي بالديتاي. دونك لا بروسيدور من بعد اذا كنت كتوفر على الشروط غادي يجيبوك لهاد السيت هذا. دونك هذا كنا شفناه حتى هو اخر مره، وكان خصكم تسجلوا فيه هنا، قلنا تعملوا انسكريبسيون. دابا انا ديجا عندي الكونت ديالي معاهم، غادي نعمل ديريكتومون كونيكسيون. دونك نورمالمون نتوما تدخلوا لي كوردوني ديالكم هنا. اذا ملي كنعمل كونيكسيون كنجي نكلي.
بون دابا هادشي اون فوا كتسجل مع لاكلي والى اخره. اذا كيطلبوا منك دابا انا مسجل معاهم هذا العام هذا لانه هما اللي عملتهم كارون هذا العام هذا. نورمالمون هنايا ما كيكونش عندكم هادشي كتصيب هنايا بزاف ديال لي شون اللي خصكم تعمروا فيهم اسمكم والاصل ديالكم وفاش خلقتو الى اخره، تيتر سيجور داكشي كامل، وكيطلبوا منكم وخصكم تسكانيو كاع لي دوكيمون ديالكم، تيتر سيجور، الباسبور، لي غولفي بونكير ديال لي 3 ديرنيي موا. دونك بالنسبه للناس اللي عملوا رونوفلومون، اولا سينو شي حاجه اللي كتجوستيفي لي ريسورس ديالكم. كتبعوا لي زيتاب زعما ساهلين، كتكيو على فاليدي، ومن بعد هما كيدرسوا لك الدوسي ديالهم، كتبقى ماشي هاد الخطوات هادو كاملين حتى الاخر. فوالا خصك تدخل هاد المعلومات. دابا انا صافي ديجا الدوسي ديالي تقبل ديجا دوزت العام دابا معاهم. اذا وكيقطعوا لك كل شهر، كيقطعوا لك 4 فاصلة 57 تقريبا، باش زعما مقابل هاد السيرفيس هذا اللي كيعادلو لكم. دونك الفيديو ديال اليوم تسالى، نتمنى نكون فيدتكم فيه وتكونوا صيبتوا اجوبه على الاسئله اللي كانت كدور في بال ديالكم. دونك الكونتاكت ديالي هو هذا، اذا كانت عندكم شي اسئله، اذا كانت عندكم شي حاجات ما هضرتش عليها بحال اللي عمل الاخ عثمان العلوي الله يجازيه بخير، هضر لي على الكارون اللي هي نقطه مهمه واللي نسيت ما هضرتش عليها في الفيديو ديال الكروس ولا. الفيديو اللي ما جاي كما قلت في الفيديو على لي بونك في فرنسا، غادي نهضر على لي زابونمون ديال التليفون اللي تقدروا تعملوهم. اذا غادي تسمحوا لي في هذا الفيديو هذا غادي نزيد هاد لابارتي هادي ما عندها علاقه مع الموضوع ديال الفيديو. هي غير واحد الملاحظه صغيره، مني شفت لي ديتاي ديال لاشين سيبت ديوري فيزيوناج موين هي 3 دقائق و9 ديال الثواني. نورمالمون لي فيديو في لاشين كيمتدوا من 10 دقائق ل 15 دقائق. دونك بغيت نعرف غير الاسباب اللي كتخليكم ما تكملوش الفيديو. يعني حنا هنايا باش كلشي يستافد، كنتسنى لي روكول ديالكم كسوسوا بوزيتيف ولا نيجاتيف، والله ييسر الجميع والله يوفقكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.